السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في لا فيديو تاع نهار اليوم. اذا كنتم اول مره تشوفوا القناه ما تنساوش توضعوا لايك واشتراك هكذا باش تكبر لمتنا وعائلتنا. قبل ما نبداو صلوا على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. تقول صاحبة القصة: السلام عليكم، أنا كنت متزوجة زواج تقليدي مش عن حب. فاتت مرحلة الخطوبة عادي وتزوجت وفات على زواجي شهرين. قعدوا كل ما يجوا خواتات راجلي في الويكاند نشوفهم غير مبلعين ويهضروا، تحسب كاش مخططات راهم يديروا فيهم. أنا جاتني نورمال عادي، كاش وحدة تحكي على همها وراجلها لا علينا. أنا كنت نطيب وندور، بصح كنت نعيط لهم يعاونوني، كانوا بزاف بسلامتهم. كنا نتعاونوا في كل شيء حتى لليل، كل وحدة تشد بلاصتها. حتى فجأة بداو ينتقدوني على كل حاجة، إلا ماكلة مشي هكذا، ولا حطيت مشي هكذا، ولا لبست مشي هكذا. خلعوني. حتى مرة قلت لهم: مشي نورمال، مو أنا نفس البنادم اللي كنت من قبل معاكم، شو تبدل فيا درك؟ وناقشتهم حتى سكتني راجلي، قال لي ما تعنديهمش. بصح أنا ما قدرتش، وليت نشك في روحي. المهم صراولي بزاف أمور حتى وصلنا لنقطة الحاسمة. قلت له: مازالني صغيرة، مشي مشروط عليا ولا فرض عليا نتحمل مشاكلكم. المشاكل ما جاونيش منك، بصح داركم بشوية بشوية ولاو يخسروا بيناتنا. قال لي: شراكي باغية؟ قلت له: دير لي داري وحدي. قال لي: ما نخرجش على والدية. قلت له: انا ما قلتلكش بعد عليهم ولا نساهم. قال لي: كي وصلت هكذا وليتي تخربي لي في دارنا صاي، كل واحد يروح في حال سبيله. اتطلقنا طلاق بالتراضي، لأنه دارنا عرفوا باللي لو كان نسعفوا ونزيد نعيش معاهم تصرالي حاجة، مع أنه دارنا ضد الطلاق على أتفه الأسباب. بصح أنا وصلوا خربولي في عقلي حتى وليت نهضر وحدي. فات عام ونص على طلاقي، ما نكذبش عليكم ما نسيتوش ولا لحظة، لأنه كان شخص أي وحدة تتمناه بكل صفاته. بصح الله غالب، هذا حد العشرة. كيفات عام ونص كنت ندور في الحوانيت أنا ويما وبنت خويا صغيرة. فتنا على وحدة القهوة، حطينا رصالنا وفتنا، وبعد دخلنا الحانوت تاع يبيع صبابيط. يما كان خصها صباط. كنت نشوف وغايسة حتى شتو من بعيد يشوف، ما عرفتش هذاك الشعور اللي جاني. جتني كشغل الدوخة، كشغل الظلمة في قلبي، وليت نرجف كامل. عودت كذبت عينيا، رحت ليما كانت تقيس في الصباط، جريتها بالحفا. قلت لها: يما تعيشي، أروحي شوفي مور الزجاج، هذاك مشي فلان؟ هي وحارت. قالت لي: ما هو شو جابو هنايا؟ حتى فقت مع روحي كي قالت لي شو جابو. قلت لها: ما نعرف. حتى دخل الحانوت وبقيت نشوف مع يما، حطت راسها وانا عينيا بقاو معلقين، ما تحكمتش في روحي. حتى نطقت بنت خويا: هيا شريلي ما تكذبيش عليا. قعد يضحك حتى نطق، قال لي: كي راكي؟ انا ما هدرتش غير بعينيا نهدر. فهمني هو. قال لي: فلانة زوجتي؟ حتى جرتني ماما من يدي وقال لها: كي راكي؟ قالت له: لاباس الحمد لله. بصح وليدي اسمح لنا، يشوفونا معاك ويفهمونا غلط. ودتني من يدي، ما عرفتش روحي كي كنت نمشي. كنت كل خطوة وندور مورايا ونشوف وهو يشوف معايا، حتى دار لي هذاك الجست تاع اللي ظلوا يقابروا. قال لي: عيطي لي لخاطرش انا كي طلقت بدلت النيميرو نتاعي، بصح نتاعو حافظته. في الليل شديت بلاستي ورفدت التليفون، نحطو ونعاود نرفدو وانا متردة وخايفة، وقع الصوالح طاحوا عليا حتى قريب نص الليل. عيط له الرنة الأولى رفد ديركت. قال لي: طولتي شوية ولا كنتي تتفكري في النيميرو نسيتيه؟ قلت له: لا لا ما نسيتوش، هدرنا شوية بصفة عامة. حتى سكت وقال لي: أنا ما تزوجتش موراك. قلت له: علاش؟ قال لي: ما كاش اللي تجي في بلاصتك. قلت له: بصح هذه سنة الحياة، شحال قدك بلا زواج؟ قال لي: وانتي علاش ما تزوجتيش؟
سكت. قال لي انطقي، مالكي؟ قلت له ما جاني حتى خطاب. قال لي علاش تكذبي؟ جاوك ناس وكنت نبات قاعد حتى كي نعرفك بطلتي نريح. عاود خلق سكات بيناتنا حتى قلت له تصبح خدام، تصبح على خير. قال لي غدوة ما نخدمش. قلت له علاه؟ بدلوا لك البروغرام؟ قال لي لا لا، ندي نهار عندي صوالح. قلت له الله يسهل. حتى قال لي غدوة وجدي لي القهوة ما ديريهاش ثقيلة بزاف كالعادة. قلت له شو كاني؟ قال لي غدوة راني جاي. هدرت مع بابا وعمي الكبير. كوبي ديريكت خلعني. عاود عيط لي وقال لي مالكي؟ قلت له انت مالك؟ قال لي انتي ما تزوجتي وانا ما تزوجت، تسمى يعني انتي ليا وانا ليك. فرحت في قلبي، بصح كي تفكرت واش عشت في هذيك الدار بطلت. قلت له ما تغبنش روحك وما تغبنيش معاك، اللي عشناه وشفناه بزاف علينا. قال لي رقدي غدوة قارعيني. ما جانيش رقاد ديك الليلة، الليل بطولو وانا نتقلب. ما صدقتش حتى طلع النهار. نط ديريكت، جنابي وجعوني متقلب في الفرش. غسلت وجهي ورحت عند ماما. حكيت لها قريب قتلتني بهدلتني وقالت لي علاش تعيطي له؟ قلت لها ما فقتش. وهو قالت لي صحة خلي يجي ويسمع الجواب. جاء نص النهار مع 3 تاع العشية وأنا عينيا في التاقة سكنت فيها. حتى قرات اللوطو تاعو ما عرفتهمش. حسيت مشي هما. حتى شد باباه هو ونازل مع عمو. عرفت باللي بدل اللوطو تاعو. حتى غمزلي زعما عرفني باللي راني واقفة في التاقة نطلع عليه. حتى بابا حل الباب. تشوكا مسكين. بقاو يهضروا منا حتى نطق عمو قالو نورمالمون عرفتو علاه جينا. بابا سكت وقالو كل شي معروف وباين، بصح شفناش صرا في الاول وانتوما باغيين نفس الغلطة تتعاود. حتى نطق قالو ما زالت في قلبي، ما جبت حتى مرا في بلاصتها ومنا من عندك تروح لدارها ديريكت. شريت سكنتها افطروها. وقالو من قبل علاش ما بغيتش، وهذا طلب بسيط من ابسط حقوقها. قالو انا دركا ما عندي حتى هضره، نسقسي الشيره واللي فيها الخير ربي يقدمه. ناضو وكي جا عند الباب قالو كي تقبل ما تجيب والو، ما يخصني والو، كيما راهي تجي خاصتني غير هي تعمر الدار. بابا مسكين دخل وجهه حمر بالحشمة. في الليل تشاورنا وماما قالت لبابا ترجع لراجلها ماهيش الاولى ولا التالية، وشروط بنتي باينة وصوالحها وفراشها وذهبها كلش راهو كيما هو. انطق بابا وقالها يا وخاصو غي بنتك شي يديرك بالشراميط نتا وحكم. وناض مسكين. انا مت بالحشمة في هذاك الليل. عيط له قلت له بابا تهدر معاه كيما هكذا؟ قال لي حتى انا وحشمت، بصح راني نهدر في الصح وفي الحلال من حقي. قال لي شهما شروطك؟ باباك قال لي نشاورها. هيا هضري شي يخصك؟ قلت له ما يخصني والو، ما يخصني غير انت. وناض وعلاش ديري لي هكذا وعلاش ما صبرتيش معايا وعلاش وما بغاش يسكت. حتى قلت له صاي هذا اللي بغاه لينا ربي سبحانه وهذا امتحان ورانا نفوتو فيه. قال لي بصح صاي ما قديتش تولي ياك. قلت له ما نعرف نخمم ونشوف. حسيته تخلع. حتى قعدت نضحك. قلت له انا على خاطرك رفضت الناس بزاف. قال لي على بالي. قال لي والحل؟ قلت له داري وحدي. قال لي وحدك وداركم من مناسبة للمناسبة؟ قلت له نعم. عاود تسكت. قلت له وين شريت هالسكنة؟ قعد ينعت لي وقال لي كي باباك يعيط لي ويقول لي صايي قبلتي؟ قال لي ديريكت نجيب الامام ونفتح ونعقد ونجيب لك المهر باش باباك يخليك تخرجي معايا ونشرو وش يخصنا للدار. قلت له ان شاء الله. والحمد لله يا ربي رجعت المياه لمجاريها. أعطاني مدة 15 يوم ووجدنا الدار وشرينا الصوالح وباقي غير نروح. ادعوني بالتوفيق، ربي يوفقني إن شاء الله ونكمل حياتي.